دوكا نديكم ديروا tour في الرياض هذا اللي راني فيه، اتمتعوا معايا، حاجة بزاف شابه. هاد الجوغ تاع المراقد ما تلقاوهمش ailleurs غير هنايا في المغرب، خاصة في المدن كما يقولوا العريقة كيما مراكش. شتو شحال شباب. هذا هو الرياض. ومن بعد عندكم les chambres un peu partout. انا chambre تاعي هنا وفيها je pense 12 فراش. Pour l'instant راني وحدي ما كاين حتى واحد. Donc هذه هي بالنسبة للاسعار. انا réservيت المطرح تاعي ب 70 درهم. 70 درهم هي واحد 6 اورو، و 6 اورو هي واحد 130 ولا 140 الف بدراهم الجزائر. هذا هو الرياض اللي راني فيه. هاي 5 تاع العشية، الواحد يروح يدور شوية يكمل la journée تاعو برا، parce que من قبيل القايله كانت كاينه شوية سخانه، donc واحد ي profiter شوية كي طاحت الشمس. مراكش زوينة، مراكش رحت للصحراء، درت الجمل، درت مراكش سياحي، السياحة بزاف. الله يبارك، الله يبارك. ومن بكري هكذا، من بكري. بكري مراكش زوين، مراكش من بكري سياحية. مدينة سياحية من 30 Oui. خذها لا petit Cadeau، بارك الله فيك، شكرا يعطيك الصحة. وين نروح يهديو لي يا خويا عفسه، ça fait vraiment plaisir. شفتوا vraiment la gentillesse تاع الناس تاع هنايا وحدها، sont vraiment gentils. ها وين نروح يهديو لي حاجة. الله فيك، شكرا جزيلا. نولي لك. مرحبا خويا. هكذا غنديروا فوتو كيف كيف. ولا بغيتي شي حاجة في les épices المحل هنا هو هذاك، مرحبا بك. هيا OK ان شاء الله. مرحبا خويا. نولي يعني جيت غير صباح donc ندور إن شاء الله. شوية هكذا. مرحبا بك. بارك الله فيك. الله. ربي يعاونكم، بقاو على خير. واش كنت نوري لكم كاع مقبل في المدينة القديمة تاع مراكش. دوكا راني سييت نخرج شوية باش نمشوا شوية نشوفوا المدينة باكملها كيفاش جاية. خليكم تشوفوا معايا شوية. هنا خرجنا من المدينة القديمة، المدينة القديمة راهي منا. اعطينا وحده الله يسترك. دير لها زوج سكر. الخاوة كاين حاجة remarquيتها هنايا ملي لحقت الصباح، c'est que personnellement باش الناس الاخرين كيفاش شغل راني حاس بالامان، نمشي بالكاميرا تاعي في يدي، تليفون، normal، شغل واحد ما يدور بيك، واحد ما يشوف فيك خزرة ماشي مليحة، واحد ما يتبلاك ما والو. Vraiment ما باليش وعلاش راني حاس هاد الاحساس، راني حاس شغل راني في امان. En tout cas حاجة بزاف مليحة، الحمد لله يا ربي.